نازل game بخريطة سولار وعملت له حركة الشامي الغدار، سناولت الاول ونوكته وهجمت له على squad ه وفزعته، فسحبت ال SCAR ونوكت الثاني ونزلت له التنين يغني له شوية اغاني، وهيك نكون قضينا على اول squad وتوجهت لل squad الثاني. فانا وطالع على البيت لقيت واحد متزحلط بشوية زيت، سناولته يا شباب وسرقته وهجمت له على فزعته وبربرته يا اخواتي، وقلت له سلم لي على ابشادي، وابشادي معروف ب squad ي. على طول بفوتوا معي وبخليه ينادي، وشوفوا لي هون انا وعم بفتل يمين شمال اجاني مين؟ الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. بربرته يا اخواتي وبالعنكبوت كلبش لي جراباتي، فنوكته يا اخواتي وعطيته headshot وفنشته وخليته ينادي. ومن بعدها طلعت على الاسطوح لقيت واحد صوص عم يضربني، كان بده يغدرني، سناولته وقلت له تعال تقبرني. فانا عم بفتل بنفس المكان ضربني واحد سعدان، نوكتني يا اخواتي ونزلت لانتقم لانه التار من عاداتي. على السريع كبست الاول بخوزته والثاني شلحته بلوزته، باشين علي يا اخواتي مثل العفاريت، فحرقتهم حرق مثل الكبريت. شوفوا لي هالبشه اللئيمه. شغلت اوريون وفتلت شوي وسكرت على حالي بالثلجه وقلت لهم تعالوا شوي على الفي. فعلى السريع سحبت السلاح وسناولت الثالث وقلت له عود ارتاح، واخونا مفكر حاله الحربوب بده يهرب مني، قلت له تعال ولا تبعد عني. وباشش لي الرابع بالماج، قلت له تعال بدي ورجيك الحركات، خلالي دمي اخواتي 20، سناولته على السريع وقلت له عود يا مسكين. وهيك بنكون قضينا على كامل ال squad، ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكن بفيديو جديد. سلام.